السلام عليكم. الفيديو اللي غادي نهضر عليه اليوم غادي يتكلم على واحد لوبيراسيون اللي كنشوفوها امامنا في الشاشة. دونك هذه سيت اون اوبيراسيون ديال لا مانيطونسيون كما كنشوفو. Donc c'est une opération de manutention d'un objet. يعني واحد الشيء تم الرفع ديالو بواسطة واحد لا grue. Donc à l'aide d'une grue غتم هاد l'opération ديال levage ou bien la manutention. Donc, c'est une activité, c'est la manutention de l'objet, le conteneur. Pourquoi? Pour le déplacer dans la zone autre. Donc, cette العملية عندها des descriptifs des dangers. وكذلك كاينين des conséquences ou bien des impacts وغادي نشوفو quelles sont les mesures de prévention ou bien les mesures de sécurité pour éviter هادوك les impacts ou bien les conséquences ou bien la chute etc. Donc هنا كما كنشوفو هذا c'est un opérateur. السيد هذا c'est un opérateur اللي عنده واحد المانيت. دونك هاد لا غرو كما كنشوفو se forme de camion qui manutentionne un objet ou bien واحد conteneur. Donc غادي نستعملو في لا مانيطونسيون دي شين. Donc هاد لي شين ce sont des moyens de levage des objets. Donc هنا quels sont les descriptifs de danger? Les descriptifs de danger هو le cisaillement يعني cisaillement des chaînes au niveau ديال هاد لانو. يعني تقدر هاد لانو يتسيزايا مثلا ولا يتهرس ولا لاكاس ديالو اكسيتيرا غتوقع لا شوت ديال هاد لوبجي. دونك اشنو هما les conséquences ou bien l'impact اللي غادي يوقع. دونك هنا الا كانوا الناس مثلا وشي حاجه دونك راه غتكون شي اكسيدون تري غراف. دونك بالنسبه لهنا الا ما كانوش الناس غادي تكون يعني واحد الديغا ماتيريال. ديغا ماتيريال اللي كاينه يعني خسائر ليست يعني ارواح ولا هذا، ولكن تكون خسائر ماديه. دونك هنا شنو هي الخسائر اللي كاينه او بيان ديغا ماتيريال هي لا لوندوماجمون او بيان لا ديتيريوراسيون ديال هاد الكونتينر هذا، بيان لوندوماجمون توتال ديال هاد الكونتينر اللي كتشوفو هنايا اللي مرفوع في السما. دونك هنا اون فوا ملي غادي يطيح هاد الكونتينر او نيفو ديال لو سول، دونك اوتوماتيكمون غادي تكون واحد لوندوماجمون ديالو، وتقدر يكون يعني مواد داخل هاد الكونتينر هذا كما كنشوفو، تكون مواد
تقدر تكون قابلة للاشتعال مثلا، تقدر مع الفروتمون مع اكسيتيرا تقدر يوقع شي اكسبلوزيون اكسيتيرا. يقدر يكون انفجار داخل هذاك أو هاد الكونتينر. ربما يقدر يكون هاز بوطات مثلا ولا هاز الغاز ولا هاش دي برودوي شيميك، كاين بزاف ديال الامور. دونك اون فوا ملي غادي تكون لا شوت سويت السيزايمون ديال هاد لي شين، دونك هاد الكونتينر غادي يطيح بو بروفوكي واحد ديغا ماتيريال. دونك كأن ما كاينش الناس هنايا ابروكسيميتي او بيان اوزالونتور ديال هاد لوبيراسيون، دونك ما غاديش تكون واحد ديغا هيومان، دونك غادي يكون ديغا ماتيريال اللي هي تقدر تكون اندوماجا يعني هاد الكونتينر هذا وما بداخله من مسائل ديال اللي هازه. دونك هنا quelles sont les mesures de sécurité pour éviter بحال هاد المسائل هادي. quelles sont les mesures de sécurité. Normalement هاد لو شوفور قبل ما يدير هاد لا مانيطونسيون او بيان لو غروتيي مثلا، الغروتيي doit être qualifié ou bien habilité، تكون عنده واحد لا كاليفيكاسيون كوم كوا بلا راه غروتيي فري غروتيي vrai chauffeur qualifié pas de problème. Donc هنا peut يعني prévenir هاد les risques parmi la prévention اللي غدار. كذلك منساوش les chaînes de levage. le chaîne de levage ou bien de la manutention يعني واش هاد les chaînes de levage قادرين يهزوا هاد الحمولة اللي هي الكونتينر وما بداخله. يعني هاد الكونتينر هذا دونك راه فيه يعني واحد دي زوبجي اللي هما تقال بزاف، يعني هاد الحمولة واش قادة يهزو هاد لي شين اللي كاينين هنايا في هاد لاصقين او نيفو ديال هاد الفلاش ديال لا غروي. دونك هنا c'est un risque اللي هو élevé بزاف. دونك كما قلنا aussi كنطلبوا le contrôle réglementaire ديال هاد لا غروي هادي avant intervention avant يعني le levage avant manutention à l'aide ديال لا غروي. الناس ديال لا sécurité او ديال لا HSE doivent demander les papiers ديال لا غروي، مثلا الكونترول ريغلومونتير كوم كوا بلا هاد لا غروي راه كونفورم ريغلومونتير باش تهز هاد لا شارج هادي. قلنا في الاول خصنا لابيليتاسيون او بيان الكاليفيكاسيون ديال كونديكتور بيان غروتيي بلا راه غروتيي با يعني كونديكتور ديال شاريو إليفاتور ou bien un autre engin. دونك هنا من بعد الكاليفيكاسيون كنطلبو لو كونترول ريغلومونتير ديال هاد لا غرو. علاش؟ لان باش تكون يعني مزيانه تقدر تهز ما تكونش فيها شي ديفايونس ولا تكون فيها شي فويت مثلا او نيفو ديال هاد لي فيغان مثلا ولا هادي يكون فيهم الزيت. دونك هاد الزيت اللي كيكون هنايا او نيفو ديال الفيران الا كان شي فويت راه كيطرطق وطيح لنا لا شارج au niveau ديال le sol, donc qui peut favoriser la détérioration totale ديال هاد الكونتينر هذا وما بداخل ديالو. donc هنايا c'est une opération très très importante et très très dangereuse. donc هنا كما قلنا la qualification ديال le conducteur ou bien le groutier, le contrôle réglementaire, les assurances ديال
la grue aussi, on demande les assurances ou bien l'assurance de la grue, la conformité les chaînes de levage ou bien il y a maintenant d'autres moyens de levage. On demande toujours le contrôle réglementaire le poids. la chaîne مثلا شحال الحمولة واش قادر تهز هاد الحمولة اللي هي الكونتونير مثلا اكسيتيرا. دونك هنا كنجيو عاوتاني كنديرو pour attirer l'attention ديال لو بيرسونيل مثلا وديال الناس اللي كيجيو في هاد لا زون هادي. دونك هنا كنديرو on doit faire واحد لو باليزاج، un balisage اللي خصو دار aux alentours ديال هاد لاغروي هادي. دونك هنا الباليزاج كيدار aux alentours ديال هاد لاغروي هادي. دونك هنا هادي c'est une opération très très dangereuse qui peut favoriser des incidents matériels ولا تقدر تكون كوربوريل في حالة ما إلا كان لو باساج ديال البيرسونيل. إذا pour éviter بهاد المسائل هادي quelles sont les mesures de sécurité pour prévenir هاد المسائل هادي؟ قلنا نطلبو الكاليفيكاسيون ديال الغروتيي، qualification du groutier, le balisage de la zone, contrôle réglementaire ديال la grue. Les chaînes doivent être conformes، les crochets كذلك خصو يكونوا conformes. الحمولة يعني هادي واش تقدر تهز هاد la grue. دونك هنا هاد المسائل doivent être contrôlées au début avant manutention. دونك هنا doivent être contrôlées هاد المسائل كلهم par ناس ديال l'HSE ديال les animateurs hygiène, sécurité, environnement. Pourquoi? Pour prévenir les risques, pour prévenir les problèmes اللي يمكنلهم يوقعوا في هاد لا زون هادي. دونك هنا كما نقولوا هنا en général que la sécurité est un ensemble de règles et de consignes qui permet de travailler sans risque. Ou bien la sécurité c'est la tranquillité de l'esprit. فوقاش ملي كيكون لو travail في les normes, dans les normes, etc. Donc ملي كيكون لو travail dans les normes هنا on peut travailler en toute sécurité et en toute tranquillité. Donc هنا كما قلنا c'est une opération كما شفنا، c'est une opération de levage ou bien de manutention d'un conteneur. C'est une opération de manutention de واحد الكونتونير. Donc كما قلت هنا c'est une opération de manutention et de levage qui est très très dangereuse, qui peut favoriser des accidents de travail. إلا ما درناش la prévention ديالنا درناش لا sécurité comme il faut. دونك كنتمنى هاد الفيديو نال الاعجاب ديالكم وشكرا.